prix اللي حطاتو سميرة نور على انستا. كنت دايما نشوف les derniers temps les stories تولي تحط ال sourire تاعها m'a attirée. Après كي شفتها بلي حطت في ال cabinet هذا، انا d'après des recherches, des recherches وانا نحوس، جيت directement, c'est ça, جيت consultation. عجبني طبيب كيفاش فهمني، كيفاش عطاني l'espoir et tout, alors j'ai engagé directement. Je suis très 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 satisfaite، كثر من واش كنت نستنى يعني. لا والله الحمد لله، vraiment je suis très satisfaite, y a pas plus que ça. درت فيه confiance totale وما ندمتش. هو اللي يعرف، انا ما نعرفش. نهار دخلت ليه قلت له انا ما نعرفش، سناني حياتي كاع معوجين، دير لي وشي واتيني، وكيما كان الحال دارهم لي صغار ما دارهمليش كبار، la couleur دار لي واتيني. Je suis très très satisfaite. الحاجه اللي صبتها هنا وما صبتهاش ailleurs, l'espoir, c'est ça, parce que كنت وين نروح يقولوا لي impossible، لازم بزاف وقت، des mois et des mois، بالك يخرج لك، بالك تنجح، بالك ما تنجحش. Alors كي جيت لهنا قال لي c'est pas un grand problème et tout. La preuve, 15 jours دار لي الفوق والتحت، 14 dents الفوق، 14 تحت، معناتها toute la bouche في 15 jours, c'est un miracle. لهم رواحوا ما تخافوش، parce que كل نهار يروح من حياتكم وانتم ماشي فرحانين كتشوفوا روحكم في المرايه، c'est une perte de temps. مادام كاين تاويل وكاين un médecin très très compétent كيما دكتور قارة، رواحوا ما تخافوش. Merci, merci beaucoup على l'accueil، على الخدمه، vraiment, soit البنات اللي يخدموا هنا، soit le docteur، soit كاع l'équipe، ما شاء الله، يعطيكم الصحه، ان شاء الله plus que ça ان شاء الله.